السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. أهلا وسهلا بكم من جديد على قناة عرب تيب مع الجزء الأخير في معرض النسوي السنوي في مركز الإمام الورش. نعت لكم درك جديد التوابل. هذه التوابل ديال تعاونية مسرارة، من أروع التوابل اللي جاية من الداخل، متقونة بالقدر اللي بغيتي، رابعة، نص كيلو، كيلو، اللي باغية قدر من التوابل الرائعة. اتصال بالمركز ديال اللي فيه صاحبة التوابل. هادو عبايات رائعة جاية من بلاد الحرمين، يعني من الحجاز. الأثمنة مناسبة، كاينة 300 درهم، كاينة 500 درهم. رائعة العبايات، راكم شايفين شكلها. كذلك التوابل. هادو البقايا ديال املو، البقية ديال زيت اركان، كيعجنوها ويديروها بهذا الشكل وهي رائعة. ونقاشة الحنة رقية اللي في 25 مارس، هذه هي ال numéro ديالها، ديال خليجي، نقش صحراوي وهندي وخليجي، الدق صحراوي رائع ما شاء الله عليها.